انت ان شاء الله جايين النهارده ليه يعني كده؟ عايزين نسكت المشير. طب ليه ما شفناش منهم حاجه خالص؟ وقعدنا في التحليل كده يعني وقعدنا وانت احنا بقى هنعرفهم بقى مولينيه وهناخد حقنا ثالث ومتالت لان مش شايفين منهم من الكلام ده حاجه خالص. والجيش ده بتاعنا والجيش ده اهلنا والعسكر دول اخواتنا مش هنعمل معاهم اي حاجه. ودول اخواتنا. الجيش كله بتاعنا، اول الظابط لغايه العسكري كله اخواتنا. وعمرنا ولا هنمس عسكري ولا هنمس ظابط. الجيش ده بتاعنا. والجيش ده بتاعنا وكلنا اخوات مع بعضينا. وان شاء الله. جاي النهارده ليه في المسيره ديت؟ جاي بالزيادة عشان طنطاوي يا عم. جاي عشان طنطاوي مش همشي من هنا الا عشان طالب هو يعني اي مزاره ليها مطالب. مطالبنا ايه؟ مبارك بيعمل في شرم، مطالبنا ايه؟ الطنطاوي ده مطالبنا ايه؟ اسقاط النظام فعلا، انا مش ماليش اي طلب الا اسقاط الطنطاوي، ان هو مبارك ماليش اي طلب بس. عمل زي الداخليه بالظبط بس اداش عمر ما ضرب فيه.